السلام عليكم خوتنا احبابنا اصحابنا وجيراننا المغاربه، كي راكم دايرين؟ ça va غايا لاباس يا خوتنا المغاربه؟ كاين هذا الانسان راه عندكم، راه باغي يدير واحد الفتنة صغيرة هكا، قادرة كاين ناس يدخلوا هكا ما بيناتهم مشاحنات و ça dépend كاش يصرا كاع. والطحان راه بيحقر واحد الانسان عندنا سموه دي جي رفيق. هذا دي جي رفيق انسان ناس ملاح، انسان ولد فاميليا، فيه défaut واحد يطيح، même احنا يطيح لنا الجزائريين، même احنا انا نلعب مع جولات تقول حنا طيح لي، خاطر ما عارفه بلي يطيح ما عادي، صدير ما غاديش ياديني بديك الحاجه، ما عارفه بلي كاع الناس يديرها لهم، فهمني صاحبي. l'essentiel تاعيا شت سيد 48 عام وكبير بيت حقرا، يا غادي نقول لك واحد الكلمة وصاي، ما تكثروش الهضره. فرنسا تاع الجزائريين كاش يغلبهم تما. على سبيل المثال نعطيك غير هكا، اتوا برهانكم ان كنتم صادقين. الطفل الجزائري اللي كلات الشرطة الفرنسيه، فرنسا حرقت، شفتوا اش صرا؟ صحيت. لو كان جا تجي رفيق صغير ومشي مريض تهضر معاه كيما هكا وطيح له وكاع، وراني شفت ناس داروا لك les vidéos صاحبي، ما تبلعهاش على روحك هكا طالع تسترزق وكاع، خطيك صاحبي العزيز. حنا الجزائريين تشوفهم كيما هكا يتمنيكو بيك في les commentaires ويضحكوا عليك في les commentaires وكاع، يبغوا يترشقوا ويضحكوا وكاع، بصح يبغوه، اقسم بالله لا يبغوه. انا واحد من الناس نهبله نموت عليه يا رفيق، فما بالك يكون محقور تاك صاحبي. وخوتنا المغاربة سدوا علينا كلبكم، لاخاطرش اقسم بالله العلي العظيم لا شفت ناس بزاف داروا عليه les vidéos، وناس كي شغل الله يبارك دو هيئة وقيمه في فرنسا وكاع، c'est-à-dire قول له يعصب ساسيطه بركم ما تعقنوا علينا. والسيد راه عنده 48 عام ومريض، وربي قال لك حرمت الظلم على نفسي، اللي خلقنا complet، خلق كلش، الحجر الشجر بني ادم كلش، السماء الارض، قال لك حرمت الظلم على نفسي. ولكن شتاك كبير بيدير به الهده ولا طلع به les vues باش يقولوا مغاربة انت مقود، انت رخيص، ماشي مقود، انسان حقار رخيص ويموت دليل. والسلام عليكم وتحية دي جي رفيق، تحياتنا لك.